كنحضرك ان هذا الفيديو ماشي رزيعه في القلوب، حيت اليوم غادي نتعرفوا على 5 اخطر فنون القتال المحظوره حول العالم، اللي هي فنون القتال لدرجه ان بعضها ممنوع دوليا وبعضها ما كتستخدمش الا في المجال العسكري، واما البعض الاخر فقد تمحت في اخطر التقنيات لانها كانت فتاكه. هذه الفنون فهي ماشي غير حركات قتاليه، بل اسلحه بشريه مدمره، واذا كنت كتعتقد انك مستعد باش نكتشفوها فاستعد، لان هادشي اللي غادي تشوف يقدر يغير النظره ديالك 180 درجه لفنون القتال للابد، وهادشي كامل غادي نتعرفوا عليه من مورا الانترو. مشينا. مرحبا بكم مرة أخرى، معكم أيوب. وقبل ما نبداو بغيت نذكركم أن هذا الفيديو فقط هو فيديو تعليمي بحت، وبغيت نأكد أن هذه الفنون القتال فهي خطيرة للغاية وما كنتحملش المسؤولية في ممارستها، والمشاهد اللي في الفيديو فهي مشاهد مقتبسة من أفلام ترفيهية فقط. فالهدف من هذا الفيديو هو فقط توضيح لبعض الفنون القتالية لتوسيع الفهم والمعرفة. ورد بالك لأن هذه فنون القتال ممكن أنها تسبب ضرر كبير لجسم الخصم، وممكن أنها تسبب في الشلل، وممكن أنها تؤدي في بعض الحالات إلى الموت. مالك مخلوع؟ مالك مخلوع؟ ما تخلع ما والو اصاحبي، ما مرتاحش. منزلش نطول عليكم بزاف، خليونا نبداو باول فن القتالي اللي هو الاساسينز او الحشاشين. الاساسينز او كما كنعرفوهم في التاريخ بالحشاشين كانوا مجموعه سريه ظهرت في القرن الحادي عشر في منطقه الشرق الاوسط، وبالضبط في ايران وسوريا. كان القائد ديالهم هو الحسن بن الصباح، اللي اسس اول مجتمع قتالي سري كيعتمد على العمليات الاغتياليه السياسيه. الحشاشين كانوا معروفين بتقنياتهم الفائقه في التسلل والاختفاء، وكانوا كيستخدموا اسلحه متطوره كانت في وقتها غريبه وغير مألوفه. الأسطورة كتقول أن بعض أفراد هذه الطائفة كانوا كيتعاطوا الحشيش قبل القيام بالمهام، مما كيمكنهم من تنفيذ العمليات بكفاءة ودقة عالية، وهذا هو السبب وراء تسميتهم بالحشاشين. ومن خلال الأسلحة المتطورة والتقنيات السرية كانوا قادرين على التسلل للحصون وقتل القادة العسكريين والسياسيين بلا ما يخليو حتى شي أثر من وراهم. كانت الحكومات تستخدمهم لتنفيذ عمليات القتل الصامتة بحيث ما يتمش الكشف عن هويتهم. واليوم كتعتبر هذا الفن هو الأساس لتقنيات الاغتيال الحديثة اللي كنشوفوها في عمليات العسكرية والمخابرات السرية حول العالم. You will return to the dark. Never forget the tenets you have sworn to uphold. ودابا غندوزو للفن القتالي الثاني اللي هو البوشيدو. البوشيدو هو الرمز الاخلاقي اللي كانوا كيتبعوه الساموراي في اليابان، والترجمه ديال هذا الاسم البوشيدو اللي هو طريق المحارب. هذه الفلسفه كانت كتشكل الحياه اليوميه للساموراي، حيث كان كيهدف الى تكريس الولاء والشرف والصدق والانضباط. وتاسس هذا المبدا على فكره ان المحارب خاصو يكون مستعد للتضحيه بحياته من اجل الحفاظ على الشرف ديالو، حيث كان الساموراي كتعتبر من النخبه العسكريه وغير مسموح ليه انه ينهزم او يهرب من القتال. فكان القتال حتى الموت هو جزء اساسي من البوشيدو، وكان اي انتهاك لهذه الفلسفه كتعتبر عار. بالاضافه الى القتال المهاراتي كان البوشيدو كيركز ايضا على النزاهه الفكريه، وكان الساموراي كيتعلموا الانضباط الذاتي والتامل. ومن اسوأ ما في البوشيدو هو تقنيه السيبوكو، وهذه التقنيه هي طقوس كيستعملها الساموراي باش يحافظ على الشرف ديالو في حاله الهزيمه واللي هي الانتحار. كان الساموراي كيستخدم الطانطو باش يفتح البطن ديالو بطريقه معينه، وبعدها كيجي المساعد ديالو باش يقطع عليه راسو بشكل سريع باش يتجنب المعاناه. كل معركه كان الساموراي كيخوضها كان جزء من اختبار الشرف، وكيعرف مزيان انه في اي وقت انه يضطر للقتال حتى الموت اذا دعتها الضروره. お切りくだされ。 ودابا غندوزو للفن القتالي رقم 2 اللي هو الكراف ماغا.
الكراف ماغا هو أسلوب قتالي إسرائيلي تم تطويره في العشرينات من قبل المدرب إيمي سامويل ليشتنفورد، وهو مؤسس الكراف ماغا وقدمها للجيش الإسرائيلي، وأصبح فيما بعد الأسلوب الأساسي للقتال في الجيش والشرطة في العديد من البلدان. كيتميز الكراف ماغا بأنه عملي ومباشر، وكيعتمد على التقنيات الفتاكة اللي كتهدف إلى إيقاف العدو بأسرع وقت ممكن، وكيركز هذا الأسلوب على الهجوم على نقاط الضعف في جسم العدو بحال العينين أو الحلق أو الأعضاء التناسلية، وفي بعض الحالات إلى أسفل البطن. اللي كيميز الكراف ماغا على الفنون القتالية الأخرى هو غياب القيود، فكل شيء كان مسبوح به إذا كان الهدف هو الدفاع عن النفس أو حماية الآخرين. هو هذا الفن كيخلي أي مقاتل يعرف يتعامل مع أي موقف قتالي، سواء كان نزال فردي أو قتال جماعي، وبسبب الفعالية ديالو في المعارك العسكرية أصبح كيتم التدريس ديالو في القوات الخاصة والشرطة، وفي بعض الأحيان في القطاع الأمني الخاص. ودابا غندوزو للفن رقم 4 اللي هو الكالاري باياتو. الكالاري باياتو هو أقدم فن قتالي في العالم، كتعتقد أنه تنشأ في الهند منذ أكثر من 3000 سنة، والبعض كيعتقدوا أنه هو الأب الروحي لجميع فنون القتال اللي كنعرفوها حاليا، بما في ذلك الكونغ فو والكاراتيه. الكالاري باياتو كيشمل تقنيات قتاليه بالايدي والاسلحه، وبالاضافه الى التمارين اللياقه البدنيه والتحكم في الطاقه الداخليه. كيتم تدريب المحاربين على القتال باستخدام الاسلحه مثل السيوف والدروع والخناجر والعصي، بالاضافه الى ذلك القتال بالايدي. الاسلوب ديالو الفريد في استخدام الطاقه الداخليه كيسمح للمتدرب بتوجيه ضربات قاتله وقويه حتى ضد اعداء كيحملوا اسلحه. وهذا الفن ايضا كيعتمد على التحكم الكامل، مما كيعزز القدره على الصمود امام الضغوط الجسديه والعقليه. الكالاري باياتو هو فن قتالي كيستمر في البقاء سريا الى حد كبير، حيث مازال عدد محدود من الممارسين اللي كيعرفوا الاساليب ديالو السريه. ودابا غندوزو للفن القتالي الخامس اللي هو الديماك. الديماك او تاتش اوف ديت كما هو معروف في الغرب، هو احد اساليب الكونغ فو الصيني اللي كيركز على الضربات الدقيقه على نقاط الضعف في الجسم. هذه الضربات ما كتقتصرش فقط على مجرد التاثير الفوري، ولكن يمكن تسبب في اضرار جسيمه كتبدا من الاصابات الخفيفه الى الموت المفاجئ بعد فتره من الزمن. الفكره من الديماك هي استهداف نقاط الحياه في الجسم بحال الاعصاب والشرايين الرئيسيه، وحتى نقاط التنفس اللي يمكن تؤدي الى الشلل او توقف القلب. من الحاجات الخطيره في هذا الفن القتالي ان الشخص يقدر يبان لك طبيعي لفتره قصيره بعد تلقي الضربه، لكن يقدر يموت بعد ساعات او ايام نتيجه التاثير البطيء على النظام العصبي او الدموي. في السابق كان الديماك كيعتبر فن قتالي سري للغايه، وكان كيعتمد على تقنيات واساليب قديمه واللي كانت بيد الرهبان والمعلمين القدامى في الصين، وكان كيتقتصر تعليمها على عدد محدود جدا من الاشخاص. وبسبب خطوره هذا الفن فتم الحظر العديد من التقنيات واساليب في بعض الدول واصبحت سريه.你攻擊太陽穴體系嘅迷走神經，佢就算唔死，大腦神經亦會嚴重受損，終身癱瘓。呢種咁狠嘅招式係要殺人滅口啊！由今起，你到底係咩人？
وكما كتشوفوا معايا في هذه الفنون القتاليه فهي تجاوزات الحدود وولات فنون قتاليه بشريه مدمره. وتذكروا ان الهدف من الفيديو هو فقط توسيع المعرفه وزياده الوعي حول هذه الاساليب وماشي تحفيز لاي شخص على تطبيقها في ارض الواقع. اكتبوا لي في خانه التعليقات اسفل هذا الفيديو شنو هو الفن القتالي من هاد الخمسه اللي ذكرنا اللي كتسمع به اول مره، ونتمنى انكم استفدتم من هذا الفيديو ولو بمعلومه بسيطه. وفي الاخير ما تنساوناش من الاعجاب ديالكم للفيديو والاشتراك معنا في القناه. كان معكم ايوب، نشوفكم على خير فيديو اخر جديد وبسلامه.